ميلادك نكتب لك كل عام وانت بخير، غير تجاوب وانت بألف خير. مو كتبنا لك كل عام وانت بألف قندره، جاوب. ما يجاوب، يجمعهن درزن فد 12 رساله، 14 رساله، حسابات وهمية يدز لنفسه حتى يصيرن يعني رسائل على قد ال 12 ثانية مال ال story. صورين، خفى الحسابات، نشرها story. حب كبير لكم. خلاص، وين ارجعك بالساعة والنبي؟ انت شنو المحتوى الهابط هذا؟ يعني انت ما ترد علينا بنفس الثانيه، والعين الصلفه ينشر story وانت هو معلق رسالتك. يعني انت شنو؟ انت مسوي سلفه برسايلنا؟ ولك رسايلنا ايش قديش؟ انه بيقهرك، يراويك رسالتك وانت تظل مثل الكلب تباوع، هاي رسالتي ليش معلق؟ يعني ماكو قباحه، ماكو قلة ادب. كل عام وانت بخير وانت بالف خير، انشب وردها. انا بعد اعايد لواحد، ما عايد احد، ما عايدكم انا. وين طبك مرض عيد ميلادك؟ شو اسوي مرتي؟ ماكو هيج. حب كبير لكم. لو يتمرض، يبو يتمرض، ماكو، دز له رسايل، ياخذ screen للرسايل وينشرها story. والله ما اقدر اجاوب عليكم. حب كبير لكم. يا ابو ما اقدر اغلط اني من نبي، ما اقدر اسيء، فلا تخليني اسيء. بطل هالسوالف. bye bye.